حابب اتعرف عليكم في الاول قبل ما ابتدي البرزنتيشن بتاعتي، فممكن آسر او ندى تفتحوا المايك كده وانترودكشن بسيط يعني. اوكي طيب ندى. مين يبدأ؟ اوكي يا ندى you can start. I'm Nada Ahmed from City International School, grade 9. Okay, thank you ندى. What about آسر? I'm Asir from Academy and grade 10, but I wanted to hear about your explanation. Okay يا آسر. Okay, so you are in grade 10 not 9 right? Yes, but it's the same syllabus. اوكي طيب، بس تكير ان السيلبس اصلا بتاع 9 هو يعني اقل من السيلبس ستوري بتاع 10، اقل من 9. اوكي، فخلي بالك من الموضوع ده عشان ده حاجه وده حاجه. اوكي Yes, okay. اوكي يا ياسر. اوكي what about Maya? Hello Maya, could you hear me? Yes, sir. Yes. How are you? I'm fine, thank you. Could you please introduce yourself? My name انت is في Maya. اي سكول؟ اوكي. I'm in Rashid Indian School in Kuwait. I'm in year In 9. Okay. Okay Maya, okay. Thank you so much. طيب I will start sharing my screen. okay. فبس يا ريت لو حد يديني confirmation بس لو if you can see my screen or not. Do you see it or not? Just open your Yes. mic and tell me. Okay. طيب أنا إن شاء الله هبقى معاكم في الكورس بتاع الكيمستري. للكيمستري الكورس ده بيبقى ليه نيمز كتيرة جدا، يعني ممكن يبقى ستيج 9، ممكن بيسموه هنا بري IGCSE، أو ممكن بيسموه الكور. أوكي، كل الحاجات دي بتبقى شبه بعض بالظبط. طيب البورد اللي هتعامل بيها إن شاء الله اللي هي كامبريدج. أوكي this is the board اللي هتعامل بيها، مش إدكسل ولا أوكسفورد AQA. بالنسبة للكود بتاعنا هو هيبقى عبارة عن 0620 أو 0971. الكودز دي فايدتها إيه؟ أقدر أعرف والله السيلبس بتاعي عبارة عن إيه، أقدر أطلع منها الفول إكزامز اللي هي الباس بيبرز واستفيد منها. بس طبعا كل الكلام ده أنا برضو هديه لكم، ما تقلقوش. طيب عشان بس تفهموا الدنيا هتمشي إزاي في 9 و 10، الدايجرام ده أو السلايد ده هتفهمني الدنيا ماشية إزاي. السيلبس بتاعنا يا جماعه بتقسم ل 2 بارتس، ده في ستيج 9 و 10. بالنسبه لستيج 9 احنا بندرس حاجه اسمها الكور. تمام، الكور دي هي بتبقى عباره عن 70% من السيلبس، وده اللي احنا بناخده في مين؟ في ستيج 9. طيب بالنسبه للبارت الثاني اللي هو بيبقى حاجه اسمها السبلمنت. السبلمنت دي حاجات زياده في كل توبيك، بتبقى نسبتها قليله جدا just 30%. حضرتك في ستيج 10 بتاخد الكور اللي هو 70% بلس السبلمنت في حاجه اسمها اكستندد. اوكي، يبقى تاني في ستيج 10 هتدرس حاجتين، هتدرس الكور بلس مين؟ السبلمنت. فايده الكلام ده ايه بقى؟ فايدته اني لازم ابقى مركز قوي في الستيج دي عشان ابقى مظبط موضوع 10. انت في 9 برضو لو خدت 70% دول او اشتغلت عليهم كويس جدا هتضمن ان شاء الله في 10 انك تجيب الستور او تجيب ال9. اوكي طيب بالنسبه للكور اسسمنت، ايه الاسسمنت اللي احنا هناخده في اخر السنه؟ بيبقى عندنا احنا 3 بيبرز، بيبر 1 وبيبر 3 وبيبر 6. بالنسبه للبيبر 1 دي بتبقى 45 minutes. اوكي، عباره عن ايه بقى؟ عباره عن 40 questions، كل question بيبقى فيه 4 choices A B C and D. كل اللي عليك انك تختار انت الكوريكت انسر وتنقلها لي انسر شيت. هما بيبقوا كامبريدج يعني بتبقى مديها لك الانسر شيت، فانت كل اللي عليك انك تختار مين؟ الكوريكت انسر بس. ده زي ما قلت لكم بيبقى عباره عن 40 questions، بمعنى ان كل question تقريبا بياخد حوالي 1 minute او عليه برضو 1 مارك. البرسنتج بتاعت البيبر دي بتبقى 30%. اوكي، فطبعا لازم نركز عليها كويس جدا، خصوصا برضو ان بيبر 1 ممكن تفتكروها انها سهله جدا وما فيهاش اي حاجه، however بيبقى الاكزامينر بيحط فيها تريكس عشان يوقعكم فيها، وطبعا الكلام ده هيتحل ازاي؟ بالبراكتسنج الكتير جدا. طيب
بالنسبة لي بيبر 3 واللي هي تعتبر الوحش بتاعنا هنا، بيبر 3 اللي هي تعتبر الريتن بيبر أو الثيوري بيبر، دي بتبقى عبارة ل 1 hour and 15 minutes، بتبقى out of 80 marks، وعليها برضو 50% من الكريكولم أو من الكواليفيكيشن. دي بتبقى عبارة عن إيه بقى؟ فيها يعني تايبس كتيرة جدا من الكويستشنز. ممكن تلاقي فيها describe questions زي ما انتوا شايفين كده، بيديلك question وبلانك بقى، واكتب بقى انت زي ما انت عايز describe. وبيبقى فيه برضو حاجات بسيطة جدا زي tick one box or two boxes and so on. ممكن برضو الاقي فيها والله draw a circle، او برضو short answer بيبقى عليها 1 mark او 2 marks. بتبقى حاجة بسيطة جدا، عايز بس يشوفك فاهم الكونسبت ولا لا. فالبيبر دي بتبقى عبارة عن 50%، وده يعني البيبر دي برضو لازم تبقى مركزين عليها كويس جدا خلال السنة. طيب آخر بيبر خالص معانا اللي هي بيبر 6 واللي هي اسمها Alternative to Practical. البيبر دي عبارة عن إيه؟ فكرتها بس إن بدل ما أخش والله أنا وأقعد أكسر في الحاجات كلها في اللاب، فهم بيدوني حاجة كويسة جدا إني أعمل إيه؟ إني أخش والله وتبقى كده كده الإكسبيرمنت معمولة تمام. فبدل ما اخش اصلا واقعد اكسر في الحاجات، لا الاكسبيرمنت معموله كده كده. however انا الفانكشن بتاعتي كلها اني اعمل انالايزنج للستبس كلها. بمعنى مثلا في الاكزامبل ده زي ما انتم شايفين، بيبقى مثلا عندي هنا 4 ستيبس، بيبقى كل الفانكشن بتاعتي اني اعمل ايه؟ فيلينج لستبس معينه، او اعمل اكسبلانيشن لكويستشنز هو بيديها لي. اوكي، في برضو حاجات زي كده اكسبيرمنت بتبقى كبيره شويه. question number 2، ببقى انا قاعد بحط هنا الريدنج بتاعتي، بقرا الاباراتس كلها اللي قدامي، وبعمل ايه؟ ميجرنج للحاجات دي كلها. بس تاني زي ما قلت لكم احنا مش هنخش اللاب ولا هنعمل حاجات احنا بايدينا. اوكي طيب، في برضو حاجات زي كده جراف، لازم ابقى عندي جراف سكيلز، اقدر اعرف انا ازاي هاو تو درو بقى الجرافس كلها، يبقى عندي السكيل دي عشان برضو اقدر اخلصها بوقت قليل جدا، ما اقعدش فيها كتير قوي. طيب ده بالنسبه للكور اسسمنت. في اي مشكله في الموضوع ده؟ Do you have any questions in this part اللي هو الكور assessment؟ اوكي طيب، بعد كده بالنسبة للكورس ماتيريالز، الكورس ماتيريالز هنا بيبقى عندي حاجات كتيرة جدا. أول حاجة النوتس. أنا ببقى حاضر لكم أصلا النوتس، مقسمها أنا ل 20 topics. كل كيمستري تيتشر بيبقى مقسمها هو زي ما هو عايز النمبر اوف توبكس. أنا هنا بقسمها 20 topics عشان تبقى الحاجة قليلة جدا، بحيث إن والله أقرأ الحاجات اللي في النوتس وعلى طول أحل عليها في الكلاسيفايد. اوكي، ده البروجرام او البلان بتاعتي في الكورس ده. طيب يبقى اول حاجه عندنا النوتس. طبعا الحاجات دي كلها يا جماعه الكورس ماتيريالز هتبقى ابلودد على جوجل كلاس روم. اوكي، وهتكلم بعد شويه على جوجل كلاس روم اكتر وموضوع الفولو اب. يبقى النوتس تاني هي فيها 20 توبكس. ال 20 توبكس دول متقسمين زي ما انتم شايفين كده، في عندي وايد فرايتيز من التوبكس كتيره جدا مغطيينها يعني. ما شاء الله كامبريدج مش بتسيب حاجه في 9 يعني. تاني حاجه عندنا الكلاسيفايد. الكلاسيفايد زي ما قلت لكم في كويستشنز هنا بيبر 1 و 3 و 6. الكلاسيفايد ده معناه اني انا بقطع الباس بيبرز اللي هي بتبقى فول اكزامز، وبوريكم الاكزامينر هو بيجيب لي كويستشنز ازاي على كل توبيك. اوكي، دي فكره الكلاسيفايد نفسها. تالت حاجه عندي الريفيجن شيتس. دي بتبقى مثلا كل مثلا 2 topics بنزل لكم ريفيجن شيت بيبقى فيها براكتسنج اكتر، بحيث ان احنا نشوف الموضوع ماشي ازاي برضو في الباست بيبرز. يعني برضو لما اخلص انا كلاسيفايد بنزلها بعد كل مثلا 2 topics او 3 topics، بحيث ان احنا نحل اكتر على الموضوع ده. واخر حاجه خالص لما نوصل لاخر السنه، يعني before تقريبا 1 month، بيبقى عندنا حاجه اسمها الباست بيبرز. الباست بيبرز دي هي دي الفول اكزامز. اوكي، دي اللي احنا من خلالها بنبقى عارفين الاكزامينر هو بيركز على ايه بالظبط. انا المفروض يبقى عندي تايم مانجمنت، احط قدامي كده التايمر كده واحل واشوف انا هاخد وقت قد ايه. وسكيل برضو ان يبقى عندي الكويستشنز كلها داخله في بعض، يعني توبيك والله كويستشن من توبيك نمبر 1
question من topic number 4، واحد من 10 و11 كده يعني. فلازم يبقى عندنا احنا السكيل. اول حاجه التايم مانجمنت، يبقى ظابطين الوقت بتاعنا على الوقت بتاع الاكزام، وبرضه يبقى عندنا السكيل بتاعت اني ابقى مدخل التوبكس كلها مع بعض. اوكي طيب، برضه زي ما قلت لكم بيبقى عندنا الماتيريالز دي كلها محطوطه او معمول لها ابلودنج على جوجل كلاس روم، فانتم ممكن تلاقوها على الويب سايت ده. طبعا وانس انكم عملتوا جويننج الجروب بتاعنا ان شاء الله او الكورس بتاعنا، هيبقى على طول في موضوع الجوجل كلاس روم هتضافوا عليه على طول، وينزل لكم الماتيريالز على طول، الحاجات دي كلها. طيب هاو تو ستادي. البلان بتاعتنا هتمشي ازاي يا جماعه؟ اول حاجه خالص هيحصل اكسبلانيشن. يعني ليتس سي دلوقتي انا السيشن دي ان شاء الله هبقى اشرح لكم حته كده من توبيك نمبر 1، اوكي، عشان نشوف الموضوع ماشي ازاي. وانس اني انا خلصت البارت ده اللي هو في توبيك نمبر 1، على طول هاخده ده واحل عليه في الكلاسيفايد. يبقى تاني انا النهارده عملت اكسبلانيشن لتوبيك نمبر 1، او ليتس سي مثلا ل 2 بيجز او 3 بيجز هبقى اقول لكم عليها انا. هتعملوا ايه انتوا؟ هتروحوا والله وتقروا النوتس على طول اللي انا عامل لها ابلودنج. طيب وبعد ما تقروا النوتس هتلاقوا في كلاسيفايد هوم ورك، هتفتحوه وتحلوه عشان تشوفوا فعلا هل انتوا فاهمين الموضوع ده ولا لا. اوكي this is our plan. طيب الليكتشر بتاعتنا او السيشنز بتاعتنا هتبقى ماشيه ازاي؟ هيبقى حاجتين، تو appointments. اول واحد هيبقى on Saturday والتاني هيبقى on Tuesday. الاثنين هما هيبقوا 6:30 ميعاد القاهره. اوكي ده بالنسبه لي الليكتشرز او السيشنز بتاعتنا. طيب اخر حاجه بقى عندنا خالص في الانترودكشن موضوع الفولو اب سيستم. موضوع الفولو اب هيبقى ماشي ازاي؟ بصوا بقى، طبعا زي ما قلت لكم اول حاجه هيبقى في عندكم هوم ورك هيحصل لها، يعني المفروض تعملوها سبمشن بعد كل سيشن. انا هشرح والله بارت معين، اوكي. اللي عليكم تعملوه انكم تفتحوا الجوجل كلاس روم ده وتعملوا برنت للهوم ورك وتحلوها، وبعد كده تعملوا سبمشن على الجوجل كلاس روم. طيب وفي برضو عندنا ويكلي كويز. الويكلي كويز ده هيتبعت لكم برضو بحيث انكم تحلوه برضو وتعملوا سبمشن، وانا برضو اعمله تشيكينج واديكوا الفيدباك عنه. انت والله مثلا مشكلتك في التوبيك ده، مشكلتك في البوينت دي، المفروض تصلحها، وبرضو اديكوا ماركس. اوكي طيب الواتساب جروب فايدتها ايه؟ الواتساب جروب دي للستودنتس وللبيرنتس. اوكي هيبقى في واتساب جروب للستودنتس ليكم بحيث انكم تسالوا عليه اي حاجه عايزينها. ليتس سي مثلا وقف معاكم حاجه عايزين نتناقش بيها، فاحنا نعمل ايه؟ نعمل الواتساب جروب ده بحيث ان احنا نجاوب الكويستشنز كلها مع بعض. وبالنسبه للجروب الثاني اللي هو ده بيبقى البيرنتس، ده بيتبعت عليه الريبورتس، بيتبعت عليه برضو الكويزز، اوكي، بحيث برضو ان هم يبقوا معانا في البروسيس، وفي برضو فولو اب معانا. لو حصل اي تقصير منكم ولا حصل اي حاجه، مفيش هوم وركس والله بيحصل لها سبمشن ولا اي حاجه، على طول بنبقى بنكلم البيرنتس بحيث انهم يزقوا الموضوع معانا شويه عشان احنا مش عارفين نوصل لكم. اوكي ده بالنسبه للانترودكشن. في اي مشكله او اي question so far؟ Do you have any questions so far؟ طيب اوكي اوكي مايا. ما تنسوش يا جماعه بس انكم تعملوا جوين للواتساب جروب. اوكي مس نورهان برضو حطيته في الشات، فممكن برضو تبصوا عليه. اوكي هديكم كده 2 minutes بس نفصل بيها، وهبتدي على طول ان شاء الله في توبيك نمبر 1 الحاجه اللي هشرحها النهارده ان شاء الله.
Okay. Muhammad, how are you? And Sama, Kunuz Bardu, how are you? Could you introduce yourself, please? Hello. Yes, sir. How are you, Kunuz? I'm fine, sir. Could you please introduce yourself? Okay, I'm Kunuzir Sherbini. I'm in grade Mhm. 9. I'm in Pakistan English School living in Kuwait. And I'm Egyptian. Okay, thank you, Kunuz. What about Maya? Maya, I think, yes, she introduced herself, right? I think. Muhammad, how are you, Muhammad? Assalamualaikum. Wa alaikum assalam, how are you? Fine, Alhamdulillah. How are you? I'm fine. Where are you from? I'm from Saudi. From Saudi Arabia. Okay, nice to meet you. Are you in grade 9? Yes, in grade 9. Okay, okay, Muhammad, thank you. What about Sama? Hi, Nesty. How are you, Sama? I'm fine. How are you? Where are you from, ya Sama? I'm from Egypt. From Egypt, okay. Are you living in Alexandria or Cairo? Cairo. Cairo, okay. ممكن بس الادمن يعمل يمان محمد التاني ممكن يعمله بس كو هوست بليز. اوكي مستر يامان حاضر. اوكي. Okay, thank you, Mr. Han. Okay, Shabab, please, I will ask you right now during the explanation, I will ask you some questions, okay? Please direct all the questions to Yaman Muhammad, okay? Which has the blue color, okay? During the explanation. And I will look at your answers, okay? Just to be engaged inside the classroom. طيب.
معانا إن شاء الله أول topic اللي هو عبارة عن إيه atoms, elements and compounds. تعالوا كده نبتدي فيه مع بعض كده ونشوف الموضوع ماشي إزاي. طيب هسألكم كده شوية questions أنا during the explanation. كل اللي عليكم تعملوا إيه؟ تعملوا لي تفتحوا الشات بتاعكم وتكتبوا الانسرز لو سألتكم على حاجة في الشات بوكس. أوكي؟ direct all the answers ليمان محمد اللي هو بالبلو. أوكي؟ طيب التوبيك ده فيه حاجات كتيرة جدا. أوكي؟ هبتدي في أول حاجة خالص اللي هي الأتوميك ستراكشر. طيب أول حاجة لازم نفهم هو أنا ليه أصلا بدأت بالأتوم؟ الأتوم يا جماعة هي تعتبر البيلدينج يونت بتاعت الماتر كلها اللي قدامي. يعني let's say دلوقتي أنا شايف قدامي مثلا وول. أوكي؟ الوول ده لو عملنا زوم ان جوه كده هلاقي إن عندي مين؟ عندي الأتوم. This is the building unit. وأي حاجة نضيف مين؟ للأتوم. طيب أول حاجة لازم أعرفها اللي هي حاجة اسمها الإيه؟ الأتوميك ستراكشر. طيب يعني ايه اتوم؟ اول حاجه يا جماعه الاتوم consists Sorry, your voice is lagging. Yes, mister. طيب عندي شويه orbits. name of this ايه؟ Mister? Hello, could you hear me or not? Yes, mister. No better. Yes, Kunuz. Do you have any questions? Sorry, you were lagging, so can you just explain again? Okay. طيب أول حاجة يا جماعة لازم نتكلم على مين؟ على الأتوميك structure. What's the meaning of the atom؟ قال لي الأتم هي عبارة عن two parts. Okay? The first part is called nucleus. Okay? What's the meaning of the nucleus؟ قال لي this is the central part of the atom. Okay? This is the nucleus. طيب وفي عندي part تاني. البارت التاني اللي هو حاجة اسمها الإيه؟ الإلكترون shells. الإلكترون shells هي الأوربتس اللي حوالين مين؟ around the nucleus. طيب برضو هلاقي عندي جوه الأتم شوية particles. البارتيكلز دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن 3 حاجات. قال لي دول بسميهم السب اتوميك بارتيكلز. يعني ايه بقى سب اتوميك بارتيكلز؟ قال لي سب معناها انسايد. اوكي؟ سب معناها ايه؟ معناها انسايد. Excuse me, sir. Are you share screening? Yes. Could you see my screen or not? No. No, mister. Oh, I'm sorry. Okay. Okay, now it's visible. Okay. I'll repeat again. Sorry for this. So again, guys, the atom consists of 2 parts, nucleus and electron shells. Okay. Nucleus, this is the central part of the atom as you can see here. Also, there are some electron shells, okay, or some electron orbits. طيب الحاجات دي كلها الاوربتس دي كلها بتلف حوالين مين؟ حوالين النيوكليوس. طيب بسميهم ايه؟ بسميهم electron shells. طيب هلاقي برضو ايه تاني inside the atom؟ اللي هلاقي حاجات اسمها subatomic particles. السباتوميك particles دول عبارة عن ايه؟ اللي دول عبارة عن protons والنيوترونز والالكترونز. طيب What's the meaning of the protons والneutrons والelectrons؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. اللي if you look والله at the diagram of the atom هتلاقي إن في جوه النيوكليوس في حاجة اسمها البروتونز وشايلة positive charge زي ما انتم شايفين.
وبرضه في عندي اللي هم الريد بارتيكلز، دول بنسميهم احنا مين؟ بنسميهم النيوترونز. هم البارتيكلز الانسايد دي اللي هم مين؟ اللي هم بروتون نيوترونز. طيب يبقى again السباتوميك بارتيكلز اللي هم البارتيكلز inside the atom and protons neutrons والإيونز. اوكي طيب النيوكليون protons and neutrons سميناهم ليه نيوكليونز because they are inside the nucleus. اوكي وبرضه هلاقي فيها الالكترونز دول اللي هم بيبقوا outside the nucleus. اوكي طيب so again look here. This table shows the differences between proton and neutron and electron. The proton and neutron both in the nucleus. Okay. However, electron outside the nucleus. طيب. What about charge? الشارج بتاعتهم يعني ايه؟ هلاقي البروتون ده قد ايه carries positive charge, positive 1 charge. However, الالكترون ده اللي هو outside charge قد ايه؟ اوكي يا شباب، معلش ممكن يكون في بس مشكلة في الكونكشن، فبنعتذر بس عنها، ومستر يامان بيتشيك على الكونكشن. مستر يامان, are you there? Is there any problem? Yes, I think there's a problem here, a new connection, a network connection. Mr. Yaman. Okay. Yes, could you hear me or not? We can hear you right now. Yes, we can hear you. Okay. Just give me a minute. No, it's okay. I will change my position maybe because of... Yes, okay. it's okay, it's okay, it's fine. اوكي يا شباب. So again احنا قلنا ان the differences between proton والneutron and electron ايه هي بقى؟ ان البروتون and neutron both in the nucleus. Okay, as you can see here from the diagram. What about the electron? The electron is outside the nucleus. This is according to the position. طيب what about the mean relative charge? هلاقي ان البروتونز carries positive charge, positive 1 charge. الالكترون شايل charge عكسه اللي هي negative 1. النيوترون carries قد ايه؟ 0 charge. and we said ان الزيرو charge دي جبتها من فين؟ من اسمه. هو اسمه نيوترون، فهو ليه neutral charge which is 0. طيب اخر حاجه خالص اللي هي عباره عن ايه؟ الريلاتيف ماس. الماس بتاعتهم ايه؟ او يعني ايه اصلا ريلاتيف ماس؟ الماس يا جماعه بتاعت البروتونز والنيوترون والالكترون حاجات صغيره جدا جدا. طيب just to understand it او عشان نقدر نتخيلها، هم عملوا comparison ما بينهم بين بعض. يعني ايه الكلام ده؟ هلاقي ان البروتون والنيوترون ليهم ريلاتيف ماس اللي هو 1. طيب يا مستر يعني ايه 1 اصلا؟ ال1 دي يا جماعه
معناها ان هما ليهم الاثنين ماس زي بعض بالظبط. يعني let's say ان البروتون let's say ان الماس بتاعته هي 1.6 times 10 to the power minus 24. حاجة صغيرة دي أحسن من كده، اللي هي إن إحنا just نريبريزنت بينهم وبين بعض، نكومبير. أوكي، فعشان كده قلت أنا إن البروتون والنيوترون 1 معنى كده إن إيه؟ إن هما الاتنين شبه بعض في الماس. طيب آخر حاجة what's the meaning of the electron؟ الإلكترون الماس بتاعته 1 over ده يا جماعة. أوكي 1 over 2000 معناه إن الإلكترون less than البروتون ب 2000 times. فده معناه إن إيه؟ إن الإلكترون ده حاجة صغيرة جدا جدا. أوكي، عشان كده هم عملوا representation إزاي؟ 1 over 2000. قالوا لنا برضو الساينتست عشان تقدروا تتخيلوا إن البروتون الماس بتاعت البروتون والإلكترون عاملة إزاي. فأنت ممكن تتخيل إن عندي أنا تنس بول وقدامي تراك. التراك بتريبريزنت مين؟ البروتون والنيوترون ماس كبيرة جدا. انما الالكترون ده حاجه صغيره قوي، ممكن اقول عليها برضو انها مالها، انها نيجليجيبل، حاجه صغيره جدا. اوكي، فعشان كده هم قالوا ايه؟ ان البروتون and النيوترون هم الاثنين الماس بتاعتهم قد ايه؟ 1. however الالكترون ماس هي 1 over 2000. again what's the meaning يا سما of a 1 over 2000؟ ها سما؟ سما هلو؟ اوكي معايا؟ هلو؟ The relative mass. exactly what's the meaning of 1 over 2000 يا مايا؟ 1 over 2000. yes. The relative mass of electron. اوكي، يعني مين اللي اكتر يا مايا؟ اللي هم مين اللي اكتر في الناس؟ Sir, your voice is lagging. What about now? Is it okay? Hello? Yes, sir, your Could you voice hear is me now guys better. or not? Your voice is now better. Okay. Okay مايا. Now what do you think يا مايا؟ مين اللي اتقل، البروتون ولا الالكترون؟ مين اللي هو ليه ماس Proton. اكتر؟ البروتون Proton. بالظبط كده، عشان احنا قلنا exactly يا مايا. because ايه؟ because الالكترون الماس بتاعته over 1 over 2000. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان الالكترون اصغر من البروتون والنيوترون ب 2000 times. Okay, this is about the comparison between proton and neutron and electron. Please guys take care of this table because we will need it in the questions when we are solving the classified. طيب تعالوا نشوف حاجة تانية، حاجة اسمها الatomic number and mass number. طيب بصوا يا جماعة، زي ما انتم عارفين اصلا في الكيمستري عندنا elements كتيرة جدا. ممكن اتكلم على صوديوم، aluminium, iron and so on. There are many elements. طيب لازم يبقى لكل element حاجة تعتبر زي ايه؟ زي ID، زي الطاقة بالظبط. اوكي طيب الاليمنت ده او ال او الاي دي بتاعته بسميها ايه؟ بسميها الستاندرد نوتيشن. اوكي طيب الستاندرد نوتيشن دي فيها ايه اصلا؟ بتديني والله انديكيشن للنمبر اوف بارتيكلز اللي هي الانسايد مين؟ انسايد دي اتم. احنا زي ما اتفقنا، ممكن يا محمد كده تفكرني كده البارتيكلز الموجوده في الاتم. I have 3 main particles in the atom. ممكن تفكرني بيهم كده يا محمد؟ محمد هلو؟ طب what about كنوز؟ Yes, mister. The three subatomic particles present in the atom is the protons, neutrons, and electrons. excellent يا كنوز excellent. اوكي طيب
عشان اعرف دلوقتي انا number of protons والالكترونز and neutrons المفروض انا اعمل ايه؟ يبقى عندي زي ID لكل atom او كل element. طيب تعالوا كده نشوف دلوقتي الستاندرد نوتيشن، الحاجه اللي هم الساينتست او الكيمست اللي اتفقوا عليها واللي احنا هناخدها دلوقتي. قال لي اول حاجه عندي السمبل اوف ذا element، يعني ممكن الاقي هنا الصوديوم فور اكزامبل، ممكن الاقي الايرون، ممكن الاقي البوتاسيوم and so on. So this is the mean, this is the symbol of the mean of the atom. طيب ايه تاني موجود عندنا؟ موجود عندنا حاجه اسمها الاتوميك نمبر. الاتوميك نمبر يا جماعه ده هو النمبر of protons اللي inside the nucleus. يعني let's say دلوقتي I'm talking about الصوديوم. Sama, could you please tell me the atomic number of sodium as you can see here from the diagram? Sama? 11. 11 exactly. As you can see atomic number هنا أو البروتون number هو 11 في الصوديوم. اوكي؟ طيب هلاقي في نمبر تاني برضو موجود معايا اللي هو مين؟ اللي هو الماس نمبر أو حاجة بنسميه احنا النيوكليون نمبر. خلي بالكم الترمينولوجيز كويس جدا. يبقى again الفيرست نمبر الموجود معايا في الستاندرد نوتيشن اللي هو مين؟ اللي هو الاتوميك نمبر or البروتون نمبر. طيب what about the second number؟ اللي ده second number اسمه mass number أو اسمه نيوكليون نمبر. طيب ايه هو الماس نمبر او نيوكليون نمبر؟ اللي ده فيه حاجتين two numbers، النمبر اوف بروتونز والنمبر اوف نيوترونز. يبقى تاني again الاتوميك نمبر ده اللي هو فيه مين؟ النمبر اوف بروتونز اللي هو 11. طيب what about the second number اللي هو الماس نمبر او بنسميه احنا برضو مين؟ نيوكليون نمبر. النيوكليون نمبر ده يا جماعه في مين؟ في حاجتين بروتونز ونيوترونز مع بعض. اوكي طيب وبليز تيك كير ما حدش يلخبط ما بين النيوترونز وما بين النيوكليونز. نيوكليونز يا جماعه معناها حاجتين بروتونز ونيوترونز، انما النيوترونز دي اللي هي بتبقى inside the nucleus بس. اوكي طيب في مشكله هنا كبيره جدا بتواجهكم، ايه هي؟ ان دايما بننسى احنا مين اللي فيهم يا مستر الماس نمبر ومين اللي فيهم الاتوميك نمبر. اوكي او مين اللي فيهم فوق ومين فيهم تحت. بصوا يا جماعه الماس نمبر ده تفتكروه كده ان هو ماسيف نمبر. الماسيف نمبر ده دايما هو الكبير. اوكي يبقى تاني كده الماس نمبر او النيوكليون نمبر this is the massive number ده الكبير. اوكي فما حدش يقول لي يا مستر اصله ال 11 وال 23 انا اتلخبطت ما بينهم، مين فيهم ماس نمبر مين فيهم اتوميك. دايما الكبير هو مين؟ هو الماس نمبر او النيوكليون نمبر، انما الصغير بيبقى اسمه ايه؟ اللي بيبقى الاتوميك نمبر او البروتون نمبر. طيب تعالوا كده نشوف مع بعض شويه حاجات كده. يبقى الاتوميك نمبر او البروتون نمبر ممكن يقول لك في الكويستشن كده define البروتون نمبر. تقول لي يا مستر ايه الغباء ده؟ هيقول لي والله بروتون نمبر ايوه ممكن يجيب لك حاجه زي كده وجابها. البروتون نمبر هو ايه؟ هو النمبر of protons in the nucleus of an atom. The number of protons this is the first mark. In the nucleus of an atom this is the second mark. اوكي طيب الماس or nucleon number ده عبارة عن إيه؟ اللي this is the number of protons and neutrons in the nucleus of an atom. أوكي؟ ده الماس نمبر. طيب أسألكم على حاجة كده واللي شاطر كده يرد عليا. لو أنا يا جماعة دلوقتي بقول لكم إن الماس نمبر ده this is the mass number اللي هو الكبير ده. أوكي؟ الماس أو nucleon number contains two things البروتونز والنيوترونز. طيب أنا عارف كده كده إن النمبر of protons هو الأتوميك نمبر. طيب what about the number of neutrons? How can I find it؟ حد ممكن يقول لي كده؟ subtract mass minus proton. برافو يا مايا. So what happens here to me? What should I do to obtain a neutron number؟ بكل بساطة أعمل إيه؟ أعمل subtraction. الماس نمبر minus مين؟ minus number of protons. أجيب مين؟ أجيب النمبر of neutrons. يبقى تاني كده the number of protons can be found ازاي؟ الماس or nucleon number minus الatomic number. طيب حد ممكن يقول لي كده واكتبوا في الشات كده if I want to find the number of neutrons in this atom هتبقى ازاي؟
حد ممكن كده يعمل لها calculation بسرعة كده؟ يلا اكتبوا في الchat. I'm seeing your mistakes. برافو كنوز. excellent ما شاء الله. ممتازة يا كنوز. excellent يا سما. برافو يا مايا. So to find the number of neutrons كل اللي هعمله ايه؟ اني اعمل subtraction للتو numbers دول. طيب يبقى again كده summary سريع كده. انا قلت لغايه دلوقتي ايه؟ الماس نمبر او النيوكليون نمبر ده this is the mean الماسيف نمبر ده الكبير دايما ومحدش يتلخبط. احيانا ممكن تلاقوه فوق ممكن تلاقوه تحت عادي جدا. انا دايما اهم حاجه عندي ان الماس نمبر ده هو عباره عن ايه؟ هو ده الماسيف نمبر، هو ده الكبير، هو ده النيوكليون نمبر اللي فيه مين بقى؟ اللي فيه حاجتين، البروتونز ونيوترونز. طيب الحاجه الثانيه اللي هي مين؟ اللي هو الاتوميك نمبر. الاتوميك نمبر او البروتون نمبر ده النمبر الصغير. اوكي طيب لو عايز اجيب انا النمبر اوف نيوترونز اعمل ايه يا مستر؟ هعمل سبتراكشن للتو نمبرز دول. ففي الكيس بتاعت هنا الصوديوم هلاقيها ازاي؟ هجيب انا number of neutrons 23 minus 11 equals قد ايه؟ 12. اوكي طيب لو ركزتوا شويه يا جماعه هتلاقوا في حاجه انا عديتها اللي هي مين؟ احنا قلنا في الاول ان انا عندي 3 main particles بروتونز الكترونز ونيوترونز صح ولا لا؟ 3 حاجات. انا قلت لكم لغايه دلوقتي ازاي نجيب مين؟ النمبر اوف بروتونز والنيوترونز. اوكي وبرده النيوكليون نمبر. طب what about the electrons؟ اخبارهم ايه الالكترونز بقى؟ The number of How can I know electrons is them؟ same as the number of the proton number. excellent excellent يا كنوز. برافو عليك ما شاء الله. قال لي لو بتكلم انا دايما هنا في الكيس بتاعتي اللي هي neutral atom، دايما في الاتوم يا جماعه النمبر اوف بروتونز equals the number of mean number of protons. So let's say دلوقتي انا بتكلم هنا عن الكيس بتاع الصوديوم. حد ممكن كده يكتب لي في الشات كده number of electrons في الكيس دي قد ايه؟ number of برافو كنوز. برافو يا سما. excellent. برافو مايا. يبقى هنا الكيس بتاعتي number of protons والله هي number of electrons اللي هي 11. برافو عليك. طيب تعالوا كده دلوقتي نعمل براكتسنج على الكلام اللي احنا خدناه كده. يلا عندي هنا شويه اتمز اوكي وهقول لكم واحده واحده كده ونشوف الموضوع ماشي ازاي. هبتدي بكنوز. يلا احنا عملنا الصوديوم خلاص نتكلم على مين؟ على الكلورين. يلا Okay, يا Mr. كنوز انا عايز الماس نمبر. الماس نمبر هنا The mass ايكوالز قد number ايه؟ 35. ايوه برافو ممتازه. طيب بالنسبه للنمبر اوف بروتونز قد ايه؟ 17. excellent. النمبر اوف الكترونز 17. طب والنمبر اوف نيوترونز اجيبها ازاي؟ 35 minus 17, which is equaling to 18. ما شاء الله ما شاء الله. طيب سما يلا يا سما. أيوة. الألومنيوم الماس نمبر protons يا الماس نمبر يا سما 35 27 27. excellent. طيب what about the number of protons؟ 13 13. excellent. طيب the number of electrons 13 13 برضه. طيب the number of neutrons قد ايه؟ 14 27 minus 13 برافو ممتازة. طيب سما or you are Sama I think مايا I think. يلا مايا. Yes, sir. yes يلا الكالسيوم I need يا مايا الماس نمبر 40. 40. excellent. طيب what about number of electrons؟ 20. 20. excellent. طيب number of protons 20. 20. طيب number of neutrons 40 minus 20 is equal to 20. برافو excellent. يلا يا محمد. محمد are you with me يا محمد؟
Yes. محمد hello. يلا Yes. يلا يا محمد. I need the oxygen. I need to talk about the mass number or nucleon number. Mass number الماس 16. number. Excellent. طيب the number of electrons. 8. 8. Number of protons. 8. طيب neutron number. 16 minus 8. 8. Excellent. 16 minus 8 اللي هي 8. برافو يا محمد. Excellent. This is about guys the mean. ده الستاندرد notation. اوكي ده يعتبر الاي دي بتاع كل مين، بتاع كل اتم عندي في البريودك تيبل. طيب تعالوا كده نشوف شويه questions كده في الباست بيبرز ونحاول نحلها مع بعض. يلا هتكتبوا لي كده في الشات كلكم. اوكي كلكم هتكتبوا الانسر في الشات. You have 3 choices. Sorry 4 choices. A B C and D. يلا. I need aluminium here has a nucleon number of 27, proton number 13. I need number of neutrons. يلا write in the chat box. Excellent يا محمد. November 15. برافو يا كنوز. Excellent. What about my okay Maya? Sema I think. طيب how can I find the number of neutrons؟ أنا قلت لكم قبل كده إن الماس نمبر ده الماس نمبر في حاجتين بروتونز ونيوترونز. دلوقتي أنا معايا الماس نمبر ده كله ومعايا النمبر أوف بروتونز. أجيب إزاي النمبر أوف نيوترونز؟ سهلة جدا والله. أعمل 27 minus 13 واللي هي عبارة عن إيه؟ عبارة عن 14. Okay, so B is the correct answer. طيب next one. Which part of an atom has a relative mass of 1 and a relative charge of 0? Take care of the relative charge. دي اللي هتعرفني أصلا الأنسر هي إيه. يلا. Relative charge equals 0. برافو يا كنوز. برافو يا محمد. يبقى الانسر هنا هي عباره عن ايه؟ نيوترونز. نيوترونز ليه؟ عشان احنا قلنا لو تفتكروا ان النيوترونز دي سموها كده عشان هي نيوترال. يعني ايه نيوترال؟ يعني ليها تشارج ايكوال 0. اوكي فالانسر هنا عندي برضو مين؟ بي. طيب next one. Which statement about an atom of fluorine is correct؟ يلا. You have 4 choices. شوفوا لي كده مين اللي صح فيهم. ما شاء الله يا كنوز. كنوز are you in grade 9 or 10؟ كنوز Grade 9, Mr. ما شاء الله. Are you in Kuwait or Saudi Arabia؟ I'm in Kuwait. Okay كنوز. برافو يا مايا. Excellent. طيب by the way guys this question is tricky a little bit بس ما شاء الله جبتوه يعني. كنوز ومايا جابوه. طيب بصوا بقى. If you look at fluorine هنا. أيوه كده يا محمد. Excellent. برافو. طيب كلكم جبتوه صح. برافو عليكم. أنا عارف إن هو tricky a little bit بس سهل. أوكي برافو عليكم. طيب واحدة تانية كده. طيب
let's start with filling this table. Let's talk about relative charge. هنا زي ما انتم شايفين كده التيبل اللي انا قلت لكم عليه من شويه، واحنا المفروض نعمل له ايه complete. يلا. I need the charge relative charge of neutron. قد ايه يا جماعه؟ relative charge of neutron. برافو كنوز. يلا what about the others؟ يلا مايا يلا يا سما. برافو. يبقى هنا ال relative charge of neutron هي 0. اوكي طيب what about the electron؟ برافو كنوز. يلا مايا what about the relative charge of electron؟ excellent -1. طيب ال approximate relative mass بتاعت البروتون قد ايه؟ وبتاعت النيوترون الاثنين مع بعض. ايوه كده برافو يا محمد وبرافو يا كنوز. excellent يا مايا. يبقى هنا ال relative mass of proton and neutron هما الاثنين بكام؟ ب1. برافو عليك. طيب تحتيها بقى deduce the number of electrons and neutrons. ثواني كده، يعني ايه يا جماعه deduce؟ deduce يعني use the information given in the question to answer them. يعني هنا هتلاقوا ان هو مدينا مين؟ مدينا والله هنا atom. اوكي؟ مطلوب مننا number of electrons والنيوترونز. هعرفهم من فين؟ من السيمبل ده. يلا I need the number of electrons and neutrons. سهلة. اوكي what about the number of electrons؟ the number of electrons احنا قلنا هو number of مين؟ of protons which is 26. سهلة جدا. what about the number of neutrons؟ ايوه بالظبط كده. هعمل ايه؟ هعمل والله 58 minus 26 واجيب الانسر بتاعتي. this is about the mean the number of neutrons. برافو يا محمد وبرافو يا كنوز. برافو يا مايا. excellent. سما where are you يا سما؟ I am waiting your answers يا سما. طيب زهقت ولا أكمل؟ What do you want؟ الموضوع ماشي تمام ولا زهقت وخلاص؟ Are you okay so far or not؟ أوكي يا كنوز. أوكي طيب تعالوا كده نكمل مع بعض. أوكي الأتوميك نمبر and mass number. هنا محتاج أعرف حاجة واحدة بس، إيه هي؟ إن ال identity of an atom is determined by its atomic or proton number. يعني إيه الكلام ده؟ يعني لو بصينا هنا على البريودك تيبل يا جماعة هنلاقي عندي حاجة اسمها الإيه؟ الأتوميك نمبر. This is the mean number of protons. أوكي طيب النمبر اوف بروتون ده بيبقى سبيسيفيك لمين؟ سبيسيفيك لكل اتوم. ده يعتبر كده زي الفينجر برينت بتاعتنا. اوكي فاحنا هنلاقي ايه؟ هنلاقي ان الهيدروجين النمبر بتاعه 1. This is the first element in the periodic table. طيب السكند element اسمه ايه؟ اسمه الهيليوم. فانتوا هتلاقوا ان كل الاليمنتس الموجوده عندنا في البريودك تيبل معموله ازاي؟ مترتبه ازاي؟ according لمين؟ according للاتوميك or proton number. فهو هنا لما يجي يسألني ويقول لي والله identity of an atom is determined by مين؟ البروتون نمبر ولا الماس نمبر ولا النيوترون نمبر، اقول له مين؟ اقول له البروتون نمبر. اوكي ده البيزكس اللي حطوه الكيمست عشان يعملوا اوردر لمين؟ لكل الاليمنتس. اوكي طيب معانا دلوقتي حاجه ثالثه اسمها ايه؟ اسمها الايزوتوبس. يعني ايه بقى الايزوتوبس؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. هديكم بس بريك كده 2 minutes هشرب فيهم كده كوبايه ميه واجي لكم. اوكي يلا 2 minutes بس بريك.
شباب بفكركم بالواتساب جروب. لو انت حابب تجوين معانا here's the WhatsApp group in the chat. Okay, and also the link of the platform and also the link of that course on the platform. Okay, for any question I send the WhatsApp group. You may join the WhatsApp group, and also I will send the WhatsApp number to send any private message on the WhatsApp. Okay. اوكي، يلا تعالوا نكمل مع بعض كده ونشوف الموضوع ماشي ازاي في الايزوتوبس. طيب بصوا يا جماعه هنا، بصوا على الايمج دي كده، هي هلاقي ايه؟ دي بي ام دبليو ام 3. اوكي، دول 3 كورز. تمام، ال 3 كورز دول ليهم نفس التايب بالظبط. اوكي، يعني دي بي ام، والله دي اللي هي بلو دي بي ام دبليو ام 3، واللي تحتها برضو كده، واللي تحتها برضو، كلهم ليهم نفس التايبس. however هم different عن بعض في ايه؟ اوكي، طيب ايه علاقه الكلام ده بالكيمستري هنتكلم عليها؟ قال لي برضو في الكيمستري عندي حاجه شبهها بالظبط. ايه هي بقى؟ هلاقي ان في عندي ايزوتوب يعني تايبس كتيرة أو أكتر من فيرجن لنفس الإليمنت. يعني بصوا هنا هلاقي اوكي، خلي بالكم بعض بالظبط إن هما 3 كورز بنفس التايب بالظبط. however هما دفعوا قدامنا كده هنا في الاتوم في الايزوتوبس مختلفين عن بعض في ايه؟ قال لي في يبقى تاني كده 3. طيب هم ديفرنت عن بعض في ايه؟ او هم Mister, I can't hear you. I'm sorry guys, but there is a problem with internet. I'm so sorry. طيب, could you hear the explanation of isotopes or not? No, mister. طيب, okay, I'll repeat again. Sorry about this. It's okay, mister.
Okay, look here, guys. I will talk right now about isotopes. Now look here at the image. On the right-hand side, you can see that there are 3 main cars, okay? All of these cars are BMW M3, okay? طيب. Take care that all of them have the same type, okay? يبقى كلهم هما مالهم BMW M3. طيب الديفرنس ما بينهم في ايه؟ في الكولرز. واحدة الاقيها والله بلو والثانية يلو والثانية ريد. اوكي؟ طيب الريليشن ما بين الكلام ده والكيمستري اللي احنا بنتكلم عليها دلوقتي ايه؟ قال لي ان الكلام ده برضه في عندنا حاجة Mister, your voice is glitching. يعني عندي my voice is lagging. Yes, what Mister, about but now? now it's better. Yeah, it's better now. It's better, okay. طيب. Now, look here guys, I'm talking here about 3 main types of hydrogen. لو تبصوا كده هتلاقوا ان دي هيدروجين ودي هيدروجين ودي هيدروجين، اوكي؟ طيب. هما كلهم يا جماعة بنفس التايب زي الاكزامبل ده بالظبط، ان هما كلهم ليهم ايه؟ نفس التايب من الكارز. However هما different من بعض في ايه؟ في الاكزامبل بتاع الكارز هما different عن بعض في الكالرز بتاعهم. انما في الاكزامبل اللي بتكلم عليه ده هما different عن بعض في ايه؟ في النمبر اوف نيوترونز. طيب حد ممكن يقول لي كده ان هيدروجين 1 عندي كام بروتون؟ 1. في الشات يا جماعه 1 برافو. اوكي طيب what about the others؟ لو تبصوا كده على هيدروجين 1 و2 و3 هتلاقوا ان في حاجه كومن ما بينهم. حد ممكن يقول لي كده عليها؟ هيدروجين Proton 1 number. و2 Proton. بالظبط كده، برافو عليك، البروتون نمبر. يبقى انا بتكلم على الايزوتوبس I'm talking about ايه؟ atoms. This is the definition of the meaning of the isotopes. Atoms of the same element. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بصوا دول atoms هم 3 atoms اهو atoms of the same element. يعني ايه the same element؟ يعني عندي hydrogen hydrogen hydrogen. طيب with the same number of protons. لو تبصوا كده على كل واحدة فيهم هتلاقوا فيها قد ايه؟ how many protons؟ just one proton. انتوا شايفين هنا one proton one proton one proton. طيب but different numbers of mean of neutrons. حد ممكن يقول لي كده number of hydrogen number of neutrons in hydrogen 1 قد ايه؟ حد ممكن يقول لي كده في 0. الشات؟ 0 exactly يا كنوز. number of neutrons in hydrogen 1 0. طب what about hydrogen 2؟ 1. 1. what about hydrogen 3؟ هلاقي هنا عندها كام؟ عندها 3. فبصوا كده على الcomparison between the 3 main types بتوع الهيدروجين 1 2 and 3. هلاقي ان عندهم مين؟ the same proton number زي انتوا شايفين كده 1 1 1. يبقى هم فعلا atoms of the same mean element with the same proton number. طيب طبعا once ان النمبر of protons والله هو 1 فغصبا عني مين؟ النمبر of electrons برضه هو 1 برضه the same ما فيهوش اي فرق. طيب what about the number of neutrons؟ لا النمبر of neutrons هنا different في كل واحده فيهم. يعني هلاقي في هيدروجين 1 0 هيدروجين 2 1 وهيدروجين 3 كام 2. طيب what about the mass number؟ والله once ان النمبر اوف نيوترونز هو different فغصب عني مين الماس او النيوكليون نمبر هو برضه ايه different. هلاقي عندي هنا 1 نيوكليون وهنا 2 نيوكليونز وهنا في الاخر 3 نيوكليونز. اوكي يبقى تاني what's the definition of the isotopes؟ هقول ايه؟ هقول ان هما atoms of the same element اهو atoms 3 atoms اهو of the same element يعني hydrogen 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 with the same number of protons. ونفتكرها ازاي؟ ان الايزوتوبس فيها P. البي دي تفكركم بمين؟ بالبروتونز. يبقى هم ليهم the same mean the same number of protons but different numbers of mean of neutrons. Okay, this is the definition of mean of isotopes. طيب بصوا هنا الايزوتوبس يا جماعه في منها تو تايبس. في تايب منها اللي هو يعتبر كده ايه هابي كده وسعيد وفرحان في حياته ودول اللي بسميهم ستيبل ايزوتوبس.
اوكي، دول ما فيهمش اي مشاكل خالص، عايشين كده وما فيهمش ايه ستيبل، مش بيعملوا اي حاجه. however في تايب تاني عندي بيبقوا مالهم unstable، بيبقوا مش مبسوطين كده. زي مين؟ زي الكربون هنا، زي الكربون 14. الاكزامبل ده الكربون 14 ده مش مبسوطه، مش unstable. طيب الانستيبل دي نفسها كده وهتموت وتروح تبقى مين؟ تبقى ستيبل اتوم. طب هتعمل الكلام ده ازاي؟ قال لي هتعمل الكلام ده عن طريق انها تبقى ايه؟ انها تطلع راديشن، انها تطلع شويه بارتكلز جواها عشان خاطر تبقى ستيبل. الديتيلز دي كلها بتاعت البروسيس بتاعت الراديو اكتيف هتاخدوها في الفيزيكس بالظبط بالديتيلز. however انا كل اللي عايزه منكم تعرفوه ان يبقى عندي مين؟ ان في عندي والله انا شويه اتمز بتبقى unstable ونفسها تبقى مين؟ تبقى stable. فبتعمل ايه؟ بتروح عامله راديو اكتيف او بتبقى عامله emission لشويه بارتكلز. اوكي طيب انا عايز ايه في البارت ده؟ عايز حاجتين بس تعرفوا لي اليوزز بتاعتهم. اول حاجه ميديكال يوزز، يعني حاجات بستخدمها انا في الحاجات اللي هي تعتبر الميديكال فيلد، وحاجات بستخدمها في الاندستريال فيلد. طيب هبتدي في الميديكال يوزز كده ونشوف الموضوع ماشي ازاي فيها. بصوا يا جماعه برضو عشان نتفق على حاجه ونفهمها، الايزوتوبس او الراديو اكتيف ايزوتوبس بيبقى في منها تايبس طبعا دينجرس جدا. اوكي however في الابلكيشنز دي او في اليوزز انا بتكلم عن الحاجات اللي هي تعتبر اليوز في الناس. اوكي طيب تعالوا كده نشوف مع بعض اليوزز بتاعت الايزوتوبس. اول حاجه عندي مين؟ الميديكال يوزز. الميديكال يوزز هنا بستخدمها في الكانسر تريتمنت. اوكي في عندي ايزوتوب اللي هو اسمه كوبالت 60، ده is used in مين؟ to treat the internal cancer tumors. طيب الحاجه الثانيه او اليوز الثاني اللي هو مين؟ sterilizing medical equipment. هتلاقوا شويه الدكتورز وكده بيستخدموا ايه؟ medical equipment. ممكن انا بيبقى فيهم طبعا مشاكل كتيره جدا، ان بيبقى في جيرمز وبيبقى في بكتيريا عليهم دايما بشكل مستمر. فانا تو كيل الجيرمز والبكتيريا دي هعمل ايه بقى للميديكال ايكويبمنتس دي؟ هعمل لها ستيرلايزنج. اوكي هعقمها يعني. التعقيم ده بيبقى عباره عن ايه؟ اني بحطها قصاد مين؟ قصاد راديو اكتيف ايزوتوبس بتطلع راديشن وبتعمل مين؟ كيلينج للجيرمز والبكتيريا. اوكي يبقى تاني كده الميديكال يوزز عندي حاجتين: cancer treatment and sterilizing medical equipment. طيب تاني حاجة industrial uses بيبقى عندي هنا 4 main uses. أول حاجة measuring the thickness of papers أو metal foils. ده الحاجة اللي إحنا بنعمل بيها في البيت السمك يعني. أوكي الألومنيوم فويل. الألومنيوم فويل ده الثيكنس بتاعه حاجة صغيرة جدا، هقدر أعمل لها أنا measuring بمين؟ بالراديو أكتيف ايزوتوبس. طيب تاني حاجة عندي مين؟ detecting leaks in gas or oil pipes. إيه اللي بيحصل هنا؟ بيبقى عندي هنا ناس معينة يعني جايين بتوع أصلا نيوكليير فيزيكس، شايلين كده معاهم ديفايس. الديفايس ده بيقرا الراديشن. بنعمل إحنا إيه بقى؟ بيبقى عندنا إحنا ماسورة معينة بتسرب جاز أو بتسرب أويل أو بتسرب ووتر وات ايفر إيه هو الليكويد أو الفلويد اللي موجود عندي. طيب عشان أعرف أنا الليكج موجود فين أعمل إيه؟ قال لي هروح أعمل هنا انجكشن أو أحط شوية راديو أكتيف ايزوتوبس. تمام؟ طيب وبعدين هعدي بالكاميرا بتاعتي انا فوق البايبس، انا ماشي على الارض تمام. هلاقي ايه؟ هلاقي ان الديفايس بتاعي ده بيقرا ريدنج ليتس سي ان هي 100. اوكي فانا طول ما انا ماشي عمال يقرا عندي 100 لغايه ما اوصل لمين؟ لغايه ما اوصل لريجن تعتبر مالها هاي كاونت ريت، مدياني ريدنج عاليه جدا ليتس سي مثلا 500 او 1000. فعلى طول هعرف ايه؟ هعرف ان الليكج جاي من فين؟ جاي من المنطقه دي. فانا هحفر والله بس في المنطقه دي واعمل لها ايه؟ اعمل لها ريبيرنج. اوكي طيب بدل طبعا ما انا احفر المكان ده كله عشان خاطر اشوف الليكج ده موجود فين بالظبط. يبقى تاني كده في الاندستريال يوزز عندنا حاجتين: measuring the thickness of papers or metal foils، وحاجه تانية detecting مين؟ الليكس in gas or oil pipes. طيب تالت حاجه عندي السموك الارم. السموك الارم بيحصل فيها ايه؟
دي بتبقى في الفاكتوريز اللي هي بتبقى في الوود والكلام ده. يعني مثلا انا عندي مصنع خشب، اوكي، ببقى خايف جدا عليه ان ممكن يحصل له حاجه، ممكن والله المكان ده كله يتحرق بالخشب اللي فيه، طبعا ده هيكلفني كتير جدا. فانا بعمل ايه؟ بعمل حاجه اسمها سموك الارم. وانس ان السموك ده حصل له ديتكشن، يعني والله الجهاز بتاعي ده قرا سموك او شاف اي سموك، على طول بيعمل ايه؟ بيروح مطلع الارم كده. بيبقى ده طبعا متوصل على مين؟ على ووتر سيستم، عشان يطلع لي ميه في كل حته ويطفي مين؟ الكلام ده كله. اوكي طيب. ده بالنسبه للسموك الارم. آخر واحد خالص، وده اللي أنا عايزه أركز عليه شوية، اللي هو اسمه Energy Production. يعني إيه الكلام ده بقى؟ بصوا يا جماعة، لو تبصوا كده، ده هتلاقوا هنا في الريجن دي ريجن بيتحط فيها شوية مين؟ شوية راديو اكتيف ايزوتوبس. الراديو اكتيف ايزوتوبس دي بتعمل النيوكليير رياكشنز عشان خاطر تطلع لي هيت. الهيت ده هستفيد منه بإيه؟ الهيت ده هيروح مسخن لي الووتر اللي معدي. شايفين الووتر ده اللي معدي؟ هيروح مسخنه، فيحصل كونفرجن من الليكويد ستيت لمين؟ للفيبر ستيت. الفيبر ستيت ده اللي طالع ده هيحصل له ايه بقى؟ قال لي هيروح على حاجه اسمها الترباين. الترباين ده هيروح يحرك حاجه اسمها الجنريتور. الجنريتور ده الفانكشن بتاعته ان هو يجنريت الكتريسيتي. اوكي، الكتريسيتي دي اقدر اخدها والله ادخلها في سكول، ادخلها في فاكتوري، ادخلها في وات ايفر ايه هو الابلكيشن اللي انا عايزه. اوكي، يبقى اجين الراديو اكتيف ايزوتوبس اقدر استخدمهم في ايه؟ في الانرجي برودكشن. ده المين يوز بتاعي. مين هو الراديو اكتيف ايزوتوب اللي هستخدمه هنا؟ حاجه اسمها يورانيوم 235، وافتكروه كويس جدا عشان هجيله في الكويستشنز. طيب، ده بستخدمه على ايه؟ بستخدمه على انه فيول او سورس اوف انرجي في النيوكليير باور ستيشن عشان اجنريت مين؟ الكتريستي. طيب، الكويستشن هنا بيجي لنا ازاي؟ بكل بساطه بيقول لك والله ستيت 1 or 2 industrial uses للكلام ده. فانت هتقول والله ايه؟ واحده او اثنين من الكلام ده، بس كده. تعالوا كده نشوف الكويستشنز بتيجي ازاي في الحته بتاعت الايزوتوبس. عندكم اي كويستشنز لغايه دلوقتي في الايزوتوبس؟ No, يا mister, شباب، everything is great. اوكي تعالوا كده. اوكي تعالوا كده نشوف مع بعض الكويستشنز في مين؟ في البورد ده. اوكي، look here for this question. مديلي تو مين؟ تو isotopes بتوع الهيدروجين، hydrogen 1 and hydrogen 2. And he's asking me which diagram shows the arrangement of particles in two isotopes. تفتكروا مين اللي فيهم صح؟ A ولا B ولا C ولا D؟ يلا write in the chat box. عندي هيدروجين 1 والسيمبل بتاعه زي ما انتم شايفين، وعندي برضو الهيدروجين 2. كنوز ممتازة، ما شاء الله عليك. يلا what about the others؟ محمد. طيب، نفتكر كده حاجة يا مايا كده مع بعض. احنا قلنا قبل كده يعني ايه ايزوتوبس يا جماعة؟ يعني اتومز ليها نفس مين؟ نفس البروتون نمبر. تمام؟ فانا لو بتكلم هنا على 1 بروتون، يبقى مين اللي فيهم صح يا مايا كده؟ think again كده مع بعض. حاولي كده مرة تانية. طيب again يا محمد. I need two atoms
اللي هم زي ما انتم شايفينهم ليهم the same number of of protons. تفتكروا مين اللي فيهم؟ أنا عندي هنا في هيدروجين 1 وهيدروجين 2 كم بروتون؟ خلي بالكم من سي إن الدايجرام التاني ده فيه 2 بروتونز فما ينفعش أستخدمه. إحنا اتفقنا مع بعض إن الأيزوتوبس ليهم the same the same proton number. أيوه كده يا مايا excellent. زي ما انتم شايفين كده في البي الاثنين ليهم the same number of protons. اوكي هما الاثنين واحده فيها 1 بروتون والثانيه برضو فيها 1 بروتون. طب والنمبر اوف نيوترونز في الهيدروجين 2 ليها 1 نيوترون انما في هيدروجين 1 ما فيهاش خالص. اوكي يا مايا اوكي don't worry. طيب another question. طيب بصوا هنا what's different for isotopes of the same element؟ مين اللي تفتكروا فيهم الصح؟ A ولا B ولا C ولا D؟ برافو يا كنوز. برافو يا محمد excellent. What about my أيوة كده معايا برافو. يبقى إيه هي الصح فعلا كده؟ النيوكليون نمبر والنيوترون نمبر هما different في مين؟ في الأيزوتوبس. طيب واحدة تانية دي لسه. أوكي تعالوا كده نشوف شوية questions كده في paper 3. بصوا هنا state the number of the central part of the atom labeled X. What's the name of the part X؟ يلا. Just one word. أيوة كده يا كنوز برافو. برافو يا مايا. برافو يا محمد. This is called the nucleus. برافو. ممتازين ما شاء الله. طيب. طيب يلا بصوا لي هنا. There are two types of isotopes. radioactive and space radioactive. تفتكروا ايه هي الورد اللي هي الصح من الحاجات اللي هو مديها لنا الاكزامينر؟ ايوه كده يا كنوز برافو. يلا كملي. radioactive isotopes are used in what for treatment patients with كذا. ايوه كده يا محمد برافو. كملوا يلا. radioactive isotopes are used in في الميديسن والاندستري for treating patients with something. ايوه كده يا مايا برافو excellent. يبقى radioactive isotopes are used in medicine for treating patients with what؟ برافو يا كنوز. medicine with what بقى؟ برافو يا محمد. برافو يا كنوز. excellent يا مايا برافو. ايوه كده يا محمد. يبقى فعلا انا بستخدمها في الميديسن for treating patients with with cancer. excellent. طيب let's see another one. طيب هنا بيقول لي state the main use of radioactive isotope uranium 235 اللي اتكلمنا عليه آخر واحد خالص ده بستخدمه عشان إيه؟ فاكرين ولا لأ؟ اللي هو اليورانيوم 235 عشان إيه؟ أيوه كده يا كنوز برافو ممتازة. برافو يا محمد. بس محمد I'm talking about I اللي هو state the main use of radioactive isotope 235. أفكركم بيه كده بسرعة. 235 ده اللي احنا اتكلمنا عليه هو في الانرجي برودكشن اللي بحطه هنا في الكيس اللي هو بيبقى في الايه في النيوكليير باور ستيشن
عشان يسخن لي الميه ويحولها لفيبر ويطلع لي في الاخر مين؟ الالكتريستي اللي باخدها في البيت او في الفاكتوري او في السكول وات ايفر ايه هو الابلكيشن. تذكر من الاكزامبل ده عشان بيحبوا جدا في الباست بيبرز. يبقى تاني اليورانيوم 235 اليوز بتاعته ايه؟ انرجي برودكشن. طيب تاني واحده بقى give one medical use of radioactive isotopes. ايه هو الميديكال يوز؟ I just need one of them. We took, if you remember, we took 2 uses of medical uses. I just need one of them. أيوة كده يا كنوز، برافو. محمد برضو جاوب قبل كده، أيوة كده برافو. يبقى ممكن أقول أنا cancer treatment، وممكن برضو أقول أنا sterilizing medical equipment. Choose any one of them. ما شاء الله ممتازة. أوكي. ده برضو سهل جدا، يعني دي questions كلها بتبقى بتوريني ازاي النمبر اوف بروتونز والالكترونز والنيوترونز لكل واحده فيهم. جاوبوا كده بسرعه مع بعض يلا. الايه يا جماعه، الايه تفتكروا ايه بقى؟ زي ما انتم شايفين كده في A B C D E F. I need الاي، النمبر بتاعي ايه هو؟ number of protons. ايوه كده يا كنوز، برافو. طب البي؟ برافو يا محمد. ايوه كده يا كنوز. طب سي يا جماعه، see just write how can I find it, okay? You're not required to calculate it. مش لازم. برافو يا مايا، برافو excellent. برافو يا كنوز. كنوز take care of something هي 47. اوكي صباح يا اوكي. طيب الدي النمبر اوف بروتونز هنا برضو قد ايه؟ 47. take care. بصوا هنا يا جماعه خلي بالكم من حاجه، هما الاثنين ايزوتوبس فغصب عني لازم يبقى مين؟ النمبر اوف بروتونز والالكترونز مالهم زي بعض. اوكي عشان هما ايه؟ عشان هما ايزوتوبس، واحنا قلنا الايزوتوبس هما atoms of the same ايه element with the same mean number of protons. اوكي يبقى غصب عني number of protons والالكترونز ايه زي بعض بالظبط. طيب what about the number of neutrons بالثانيه؟ هي برضو اللي هي F سهله جدا، 109 minus مين؟ 47. هلاقي مين الانسر بتاعتي؟ ممتازه ممتازه يا كنوز. طيب ده عباره عن ايه؟ الانترودكشن سيشن. اتمنى يا رب انكم فهمتوا حاجه. Thank you so much for each one of you. لو عندكم اي حاجه ممكن تقولوا لي، تسالوني لو في اي حاجه او اي question. Thank you so much for each one of you. If you don't have any questions, you can leave the meeting. Thank you so much. شرفتوني يا شباب، شرفتوني. Thank you so much. برافو يا محمد، برافو. Thank you so much يا شباب. If you have